ها هذو هما المشاريع تاعكم لتجميل المدن تاعنا. ها البلاستيك كيفاش راهو يعوم في les piscines. الو، سباك سباك، التليفون بوتفليقه الرابع. على بالي numéro secret. الناس يطلعوا يقطعوا في جزنا، monsieur le président، يقولوا لنا بلي راكم تصدروا غير في البترول، انا ولينا نصدروا غير في les plastiques والزوبيا عشاك. قالوا لنا لا طيشونا في الزوبيا les Espagnols ولاو يكريتيكاجو فينا. مسيو بوتفليقه الرابع، واش répondez لهم يرحم والديك. ارفع راسك، ارفع راسك، ارفع راسك، الجزائر قريب تستقل، اخرى وين حبيت. حاشاكم اكرمكم الله، بوتفليقه اللي قال.